الشعر ما هو مضرب إلا الرجولة، كم شاعر يقصد ونارهم طفاه، يبى الرجولة مار ما هي بحوله، يا أنا مجهاه وهو هم مجهاه، مغرب لسانه يعدد فعوله ويغتر فيه، اللي يصدق حكاياه يلقى بهاي من طبلوا له، ما يعرفون الطيب مثله، وشرواه دايم مع العربان يشعب ذلوله، ونجي تبل كيف عنده ما تلقى. هذاك جعل الله يشتال جوله، اذا صار قاصد فلان الطيب يمناها، المرجله ما هي بتجي بالسهوله، مثل الجبل يصعب على اللاش مرقاه، المرجله دين وكرم في حلوله، وبيت المن يبغى الكرامه تنصاه، والصدق والاخلاق شاش البطوله، والبذل للمحتاج والعرف والجاه، وللي شاف الضيوف اقبلوا له يفرح ويكرم كل ضيف اللي جاه، ويعرف وجيه عداله وضحكوا له، اشرار خلق الله تخافه وتخشاه، دائم على الطاله اشباق خيوله، هذاك يجعل المنايا تعداه، يطبق على نفسه كلام يقوله، ويقوم تال الليل من خشيه الله، هذاك من قال القصيد اصنثوا له، اذا صار شعره من سجم مجاياه، وان جاء مسير رحبوا وافسحوا له، وحطوا له المركات تحت كويسره، سلامتك.